اليوم نشوفوا الطرق باش نانستاليو n8n وشنو هي احسن طريقه اللي كاينه بيناتهم. كيف دوينا قبل، n8n وحده من les plateformes اللي كتعطينا possibilité اننا نقادو automation ولا نقادو AI agent. n8n كتقدر تلاقي لك بزاف les applications اللي كدير لهم l'intégration وسط منها، وما تحتاج تكون développeur ولا programmeur. شي مرات ما كتحتاج كاع الكود، وحتى الا احتاجيتي شي حاجة ChatGPT ولا Claude كيقدر يعاونك. ما بين les méthodes باش انستالي n8n عندنا انك تانستاليها local ولا نقدر نقولوا self-hosted اللي كتكون gratuite، تقدر تانستاليها في PC ديالك وتخدم بها. sinon كتانستاليها في ال cloud ولا في شي serveur وتخدم بها normal. وكتبقى كل méthode عندها les avantages و les limitations ديالها. بالنسبة لل self-host، احسن طريقه اللي غتلقى بزاف الفيديوهات في يوتيوب شارحينها هي Docker ولا DigitalOcean. بالنسبة ل Docker، الا ملي غتانستاليه في PC ديالك كاينين des limitations ان شي حوايج ما تقدرش تخدمهم. بالنسبة لل cloud، تقدر تانستالي في Amazon Web Services ولا Google Cloud ولا Microsoft Azure، surtout اللي déjà خدم بهم شي حوايج اخرين هادشي la méthode ساهله، mais اللي jamais خدم بهم تقدر تجي la méthode معقدة شويه. اللي بغى يستعمل الطريقه، كاينه documentation ديال n8n بالنسبة ل Google Cloud ولا Amazon Web Services كيفاش تقدر تانستالي étape par étape. mais بالنسبة ليا كتبقى احسن طريقه اللي رخيصة وسهلة اللي هي ال VPS ديال Hostinger، وهذه هي ال méthode اللي خدام بها انا شخصيا صراحه، لحقاش Hostinger عندهم pricing مزيان، كتطلع رخيصة على انك تهوستيها في plateforme ديال n8n directement. اللي بغى يستعمل Hostinger خليه في comment n8n، ارسل لي هاد ال guide فيه des screenshots étape par étape كيفاش انستالي. sinon اللي بغى يخدم directement في ال website ديال n8n ولا بغى غير يتيستي، راه عندهم free trial ديال 14 يوم، وكاين حتى واحد ال coupon code نخليه مكتوب فيه شهر free من مورا ديك 14 يوم.